استعرض جهاز الأمن الأوكراني SBU أدلة تثبت العدوان العسكري الروسي المفتوح في مضيق كيرتش. كشف الجهاز اعتراض الراديو على طيارين روسيين يتحدثان خلال الهجوم المسلح على السفن الأوكرانية. الحديث يثبت أن العملية مخطط لها ضد السفن الأوكرانية، حيث تسمع الأوامر وتعطى إحداثيات الهدف. أصبحت السفن الأوكرانية هدفا، حيث استخدم الجيش الروسي أنواعا مختلفة من الأسلحة. في الواقع نجا جنودنا بفعل معجزة، فقد تعرضوا للهجوم من 6 جهات بين سفن وطائرات حربية ومروحيات هجومية استطلاعية روسية، ما أدى إلى اندلاع نيران في قمرة القيادة حيث كان البحارة.